الشخصية هذه تاع اللاز هذه، كي بديت نحكم في هذيك، هذا تقليد الصوت، في الصوت يكون تقليد، ولكن في الشخصية يكون تقمص، بالك ما باليش ولا، ولكن في كيما في اللاز. حبس، كليت ان حق ربي ما تدخلنيش في هذاك، راني شوف راني في جاك سبارو، خلينا في جاك سبارو. يا خلاص. انا عند عمي برنو.